مياه المطر هو درسنا الجديد لهذا اليوم. مياه المطر، مياه المطر تسقي الزرع. أبو نبيه يزرع، نبيه يساعده، نبيه يساعده. قال له أبوه شكرا لك يا نبيه، رعاك الله يا ولدي. كما تعلمنا في الدروس السابقة، الحرف الجديد يكون باللون الأحمر. حرفنا في هذا الدرس اسمه هاء. هاء له شكلين، هاء منفصلة وهاء متصلة. المنفصلة في كلمة مياه، والمتصلة في كلمة نبيه، له، الله،